يا موطني قم معي دمعا فقد نشفت من فرط ما نزفت في حزنك المقل هم أضرموك لأن الحب مسكنه في راحتيك وما عنها سينتقل يا أيها الوطن الموؤود في فمهم ولست أنثى وما فيهم فم رجل لكم رأيتك ربا لست أعبده بل كنت تعبدني إذ في دمي هبل لكم رأيت عراقا فيك عاصمة للنار تسكنه الآهات والعلل وكنت وحدي ألم الناس أسألهم يا إخوتي وحدوا يا هور يا جبل وكلهم كفروا لا بد من وثن ليعبدوه وأنت انتابك الخجل عتبي عليك فوحد